شاء الله، احنا الجزائر بلادنا بلاد قارة، فيها الصحراء، فيها الشرق، الغرب، فيها vraiment بلايص بزاف شابين. Donc حنا الهدف من هذا الصالون c'est bien de نروجوا للسياحة تاعنا فيها في بلادنا. بلادنا ما شاء الله عليها، ما خصها حتى خصاص، ما خصها حتى خصاص. حنا عندنا تنوع في الثقافات، تنوع في اللباس، تنوع في الطعام، في la nourriture. كاين beaucoup de nourriture traditionnelle. السياح يحبوا الاكلات التقليديه، surtout الطعام، احنا نقولوا لها الطعام هنا في وهران الكسكس. يحبوا tout ce qui est traditionnel. شحال من بلدان اوروبية ما يحسبوا كي نقولوا افريقيا يحسبوا c'est صحراء، c'est ما فيها والو، mais non، pas du tout. C'est الجزائر بلاد كبيره، شحال فيها بزاف ثقافات، فيها البسه، même الاطعمه، فيها بزاف صوالح. والجزائر راهي déjà تعمل على هاد المجال تاع السياحه. السلام عليكم. On est dans le centre convention d'Oran Méridien. Donc, par rapport au sujet تاع السياحة في الجزائر، on aime bien développer في هذا ال domaine و on peut, pourquoi pas, on est dans le sens de développement وان شاء الله العوام الجاية تكون خير من هذا العام. و par rapport aux années passées، الحمد لله، زعما رانا نشوفوا تقدم رائع و bon courage. الجزائر بلد جميل، فيه اربع فصول، فيه كل ثقافات، فيه بزاف ثقافات. Donc bienvenue au monde. وهذه هي. Oui, bien sûr، عندنا un vaste choix في الملابس التقليدية وفي الاكل تاني.